هلا لازم نطلع على اشياء ثانية موجودة هون. عندي هي ال voltage، هلا بنقدر نطلع كمان ال power factor. بقدر اطلع احسب ال power factor تبع هاي المضخه، تقريبا بيطلع معنا ال power factor، هلا بنشوفه قديش. فعندي هون هي ال current، هذا single phase، فما فيش شيء اسمه line او phase current، هو ال current ال nominal. واحتمال اكيد راح يكون هذا الرقم ايش؟ ال AC average ولا RMS؟ RMS. وهذا ال voltage هون RMS 220، خذ 220، بدك ناخذها 220 او 230. فبنقدر نحسب هاي على فكرة كمان ال insulation class، اذا متذكرين في المحركات حكينا عن ال insulation class اللي هي درجه الحرارة اللي بتحملها ال windings الداخلية تبعت المحرك، اللي كانت متوصله، انا مش متذكر الرقم بالضبط، 180 130 شيء زي هيك. هذه ال windings الداخلية مش الخارجية، هذه كانها ال ambient temperature اللي بقدر تشتغل عليها اللي هي T max. اذا اطلعنا الان على هون بامكاننا نحسب ال power factor، فبنقول انه ال power 370 واط، فعندي ال power بدها تساوي cosine theta في V RMS I RMS. عندي ال power بتساوي 370 واط وتساوي cosine theta مجهولة، وعندي هاي خلينا نقول 220، وراح نقول هون point 3.2، فبتطلع معي cosine theta بدها تساوي 370 على 220 ب3 تقريبا 660، مش هيك؟ فبتطلع ثيتا، حد يحسب لنا ثيتا، اظن تطلع 58 degrees. طبعا اللي راح تكون كيف عرفنا نلاقي؟ induction motor، هذا induction motor. طيب طلعوا كمان هون بتشوفوا في capacitor، ليش هو ال capacitor هذا؟ single phase، لانه single phase، هذا starting او starting running capacitor من هون. ففي عندي capacitor 10 microfarad، هذا single phase، هذا ال insulation class F. بعدين عندي IPX 4 سأل عنها صالح، هذه لل solids وهذه للل liquids، فهو حاطط don't care، مش حاكي شيء عن ال solids بس مركز على ال liquids، انه بال liquids هي protection class من ingress protection 4. هاي ال maximum power تقدر تتحملها 650، اعلى من 370 واط من هون. ما بعرف اذا في شيء ثاني، هاي تقريبا كل شيء. هي ال CE mark، انه هذه according للمواصفات الاوروبية، انها مطابقه، انه هذا ال technical file او ال technical construction تبعها او المواصفات تبعتهم انه مطابق للمواصفات الاوروبية. okay؟ تفضل يا افندي. هاي السرعة عفوا هون 2900، 2900 اللي هي ال synchronous speed، تكون احتمال كبير ايش؟ على 50 هرتز ايش راح تكون ال synchronous speed؟ شو بتتوقعوا الرقم؟ 3000، 3000 اللي هي فبكون عندي 2 poles او 1 pair of poles، 1 pair of poles بعطيني 2900 RPM اللي هي المعادلة اذا متذكرين، او هاي اللي هي 120 في F على P تساوي N sync، فاذا كانت هاي 3000 تساوي هون 120 50، وهاي اظن لازم تكون 2 حتى يضبط هذا الشيء، لانه عندي 120 في 5 يعني هاي تطلع 6000 على 2 بتعطيني 3000، اذا P بتساوي 2 poles، 2 poles per phase، وهو اصلا single phase.